السلام عليكم المتابعين ديالي، مرحبا بكم فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم بغيت نشارك معكم كلامار بصلصه الطماطم اللي كيجي معلك وبنين. بلا ما نطول عليكم بزاف، اللي مازال مشتركوش في القناة اشترك في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات. ويلا ندوزو للمقادير. بسم الله على بركة الله. عندي واحد الكيلو تاع الكلامار، عندي واحد 3 تاع المطيشات حكيتهم، عندي واحد البصله شلطتها، معلقه ديال المعدنوس وقزبر، واحد نص حامضه مصير، جوج تاع الفصوص ديال الثوم. هنا عندي العطريه، عندي ورقة سيدنا موسى، الهريسه، فلفله كحلة، خرقوم، ملح، كمون، تحميره، العطريه ديال الحوت. هادو كاملين دايرة منهم معلقه صغيرة معلقه صغيرة ديال الحار اللي دايرة واحد الربع تاع. وهنايا عندي زيت الزيتون، زيت البلدية مع شوية زيت الرومية. غادي ندير هاد البصله تشحر الاول، بصله والثوم. غادي نغطي عليها ونخليها تنزل شوية. هاهي البصله نزلت، غادي نزيد عليها الكرامة. هنا عندي الربيع، غادي نزيد هاد الهريسه وهاد التوابل كامل. نخلي هادشي يتشحر مزيان مع البصله والعطريه. نقطع نخليوه يتشحر شوية. ها هو خليتو تشحر، هذيك العطريه دخلت. انا نقول لكم في الاول واحد المعلقة صغيرة ديال الحك ديال المطيشه، وكنزيد المطيشه ونخليه يتشحر مزيان. حتى تنزل هاد المطيشه وندير عاد اللي مصير. ما ديرولوش الماء، راه الحوت كيطلق الماء ومطيشه فيها الماء، غير داك الماء ديالو الماء ديال المطيشه راه كيطيب. ها هو الطبق ديالنا وجد، ها هو كيجي معلك، ها كيجي معلك كيجي بنين، وتقدموه هكا مع شي سلطة وبالصحه والراحة.